قالت الفتاة لحبيبها: لا أريدك أن تأتيني بجبال من الذهب والفضة، ولا أريد منك هدايا تحمل من الأسعار أغلاها، أو قول متجمل مصطنع غرضه فقط تسليط أضواء الشهرة على كلانا، أو حفلة ضخمة لم يسبق لها مثيل. أنا أريد أن أطمئن فحسب، أن أجد كتفا أميل برأسي عليه حينما تميل بي الركاب وتتعثر الخطى، أن أجد أذنا تسمع تفاصيلي بلهفة، وعينا لا تبصر أجمل مني، أن أنام آخر كل يوم وأنا أثق أن أمري يهم شخصا ما، يهمه بصدق وليس مجرد كلام قيل. فأنا لا تغريني في العلاقات ما ظهر منها، وإنما ما خفى.